This will affect the concentration of conservative and non-conservative pollutants. وبالتالي راح يأثر على قيمة K. This flow may be from groundwater. ممكن أن يكون هذا التصريف من groundwater. إذا الجراوند ووتر is uncontaminated غير ملوثة then انت بالتالي راح تعطيني مي نظيف، فإذا تخفف التلوث بالنار concentration will decrease لأنه التلوث سوف يقل. أما احتمال تكون الجراوند ووتر ملوثة فمن تنزل النهر راح تلوث النهر concentration will increase if contamination of groundwater is less than that of river and vice versa. مثل ما قلنا هنا بهالشكل هذا يكون هناك distributed يعني pollutants للكيو، ومن يكون distributed فنسميه QX، ووحدة التصريف راح تكون متر مكعب بالثانية لكل متر طول منتشر لكل متر طول. أيضا عندي هناك تصاريف جانبية. طبعا التصاريف الجانبية سي دي وسي ار احنا ما راح ناخذها، ما راح نلحق ناخذها بسبب الظرف الحالي. فيعني القوانين راح تقتصر فقط على كيو. المعادلة الرئيسية هذه المعادلة الرئيسية أيضا تعطى. شو المعادلة الرئيسية؟ إنه التغير بالتركيز مع الزمن هذا steady state تساوي ناقص كيو على أي اللي هي الفيلوسيتي دي سي على دي إكس ناقص الفي زائد كي في سي زائد في سي ال زائد ناقص سي دي. الترمين الأخيرة ما راح نتطرق لهم بهذه الفصل تعتبرهم زيرو، قيمة سي ال وسي دي اللي هي هذه تصاريف المياه الجوفية وغيرها. نجي للترم الأول مهم هذه إنه دي كيو على دي إكس. دي كيو على دي إكس اللي هو يقصد بها هذا كيو إكس. سمول كيو هو التغير بالفلو مع المسافة. فإذا قسمنا هذا التغير على الاريا راح نحصل على small velocity. هذا نسميها velocity of inflow from source into river per unit length. فبعد ما نحل المعادلة طبعا اشتقاق ما مطلوب، هذه المعادلة ننطق بها بالسؤال انه التركيز سي مع المسافة، تركيز الملوث مع المسافة شو يساوي؟ سي نوت زائد اي اكس وفي exponential باي اكس. هنا اي اكس ما راح نتطرق له مثل ما قلنا، لان اي اكس يعتمد على من؟ يعتمد على السي ال والسي دي، فاذا هنا راح يتكنسل ما راح نتطرق له. فايش راح تصير المعادلة اللي المطلوب منكم انه سي اكس تساوي سي نوت في exponential باي اكس. فالمهم هنا بهذه المعادلة كيف نحسب الباي اكس. باي اكس راح يصير عملية تكامل من صفر الى اكس مسافة. كي يعطى بالسؤال في منين نجيبها؟ من هاي القانون دي كيو على دي اكس على اي، واليو المنتظمة البداية هذه هي اليو قبل ما يدخل الملوث. هذا سرعة النهر، اليو سرعة النهر هو تصريف النهر على مساحة النهر. ومثل ما قلنا الفي هو تصريف الملوث، الفي هي سرعة الملوث اللي جاينا من النهر. اكو في ليس سرعة النهر، اليو هي سرعة النهر، اليو اللي شيء خاص بالنهر، والسمول في خاصة بالكيو. ومثل ما قلنا اي اكس ما داخل. راح نجي ناخذ مثال. Suppose the flow increases exponentially. يتزايد انه التصريف يتزايد على شكل دالة تزايدية along the length of stream due to groundwater inflow بسبب المياه الجوفية. بس إذا أدى parameters اللي هي A و K constant ما متغيرة، تصريف يزداد بس المساحة و K هي ثابتة. Now the concentration الانبوت concentration CL و CD اعتبرناهم زيرو. أوجد CX بحيث إن Q مطينا مثل ما قلنا exponential، فنعطيكم المعادلة Q تساوي Q نوت E اس Q مع المسافة X. احنا مثل ما قلنا بهذا spatial، يعني شلون عرفنا spatial؟ لأنه هو التصريف جاي يتغير، التصريف هنا مثابت التصريف يتغير. من يقول لي increase إن الفلو increase exponentially، هذه الكلمات الثلاثة معناتها هذا spatial، موضوع spatial.
اللي هو هذا موضوع سباشال distributed source بعد ما صار point source. ليش؟ لأن هناك التصريف ثابت، هناك راح يقول لي يتزايد أو يتناقص. جاي يتغير التصريف flow increases exponentially، فإذا هذا distributed. فبالdistributed ايش احتاج؟ احتاج دي كيو إلى دي اكس. ليش احتاج دي كيو إلى دي اكس؟ حتى أحسب الفي. يعني حتى أحسب الفي، حتى أحسب هذا الفي اللي أحتاجه بالمعادلة، لازم عندي دي كيو إلى دي اكس. فإذا المعادلة دي كيو لازم أشتق. الخطوة الأولى المعادلة دي كيو لازم تشتق. فشلون أشتق؟ هاي عبارة عن ضرب دالتين، كيو نوت كونستانت ويس كيو اكس. راح تصير الأولى في مشتقة الثانية والثانية في مشتقة الأولى. فالأولى كيو نوت في مشتقة الثانية اي اس كيو اكس. الكيو هنا رقم، فإذا في كيو، زائد الثانية اي اس كيو اكس في مشتقة الكيو نوت رقم ثابت في زيرو. فإذا دي كيو على دي اكس راح تصير سمول كيو في كابيتال كيو نوت اي اس كيو اكس. هاي شو اسوي؟ اقسمها على المساحة حتى احصل على سمول في. اقسمها على المساحة. فبدنا نقسمها على المساحة، الكيو على المساحة يو، بس شو نسميه هنا؟ نسميها يو نوت. كيو دائما كابيتال كيو على الاريا هي اليو. بما انه كيو نوت فنرمز بيو نوت وسمول كيو تنزل اي اس كيو اكس. هذا منو؟ هذا في. الان ادخل الى معادلة الفاي تساوي تكامل من صفر الى اكس كي زائد في على يو. ومثل ما قلنا انه ديو شو يساوي دي؟ كيو على اي. اقدر ايضا احسب قيمة اليو. ديو بالسؤال بالمعادلات انه تساوي كيو على الاريا اللي قلنا سرعة النهر. الكيو ممكن على شكل معادلة كيو نوت اي اس كيو اكس على اي، فراح شو يصير؟ كيو نوت على اي راح تصير يو نوت اي اس كيو اكس. فكل يو تساوي يو نوت اي اس كيو اكس. يو تساوي يو نوت اي اس كيو اكس. الان اصبح عندي في ويو اللي هنا مهمات بالمعادلة. راح ادخل الى معادلة التكامل. طبعا اجزأ، احط كي على يو زائد في على يو. خلاص انت ما دام وجدت الفي واليو نحل السؤال. فاذا راح يصير كي اليو عندي يو نوت اي اس كيو اكس زائد الفي عندي يو نوت كيو اي اس كيو اكس على يو نوت اي اس كيو اكس. فهنا راح ارفع الاي اس كيو اكس تصير اس ناقص كيو اكس زائد هنا يختصر يو نوت مع اليو نوت الترم الثاني، وتختصر اي اس كيو اكس مع اس كيو اكس فتبقى كيو اكامل. راح يصير بالشكل هذا. وأعوض من صفر إلى إكس راح أحصل على هذه المعادلة النهائية. هذه معادلة فاي. فاي تساوي كي على ناقص كيو يو نوت في يو اس ناقص كيو إكس ناقص واحد زائد كيو إكس. أرجعها للمعادلة النهائية. بما أنه سي 1 والسي دي هي صفارة، فراح تصير بالشكل التالي. يعني الآي تساوي زيرو، فراح تصير المعادلة بالشكل التالي سي اكس تساوي سي نوت اكسبوننشال، وهذا اللي طلعنا اللي هو باي اكس. بالنسبة إذا كان هذا steady state، أما إذا كان unsteady state هنا طبعا اشتقاق ما مطلوب منكم. إذا كان unsteady state فراح نروح مباشرة على المعادلة راح تكون بالشكل التالي. إذا ذكر لك بالسؤال إنه هذا distributed unsteady state فراح يصير مع التايم. الآن التركيز يتغير مع مسافة ووقت. سي تساوي سي للإكس، إكس مسافة، والتي تايم راح يساوي لي دبليو اللي هو الوزن، وزن النفايات في اللود يعني، تي تايم لأن تطلع بالمعادلة ناقص تي ستار على كيو اكسبوننشال ناقص فاي اكس، وتي ستار اللي هو التايم اللي هو دائما يساوي لي المسافة على السرعة. والفاي مثل ما قلنا نفس الفاي اللي أخذناها نفسها اللي هي أيضا كي زائد في على يو. فعندي مثلا هذا المثال calculate maximum concentration of non-conservative pollutants بعد مسافة 8 كيلومتر، 16 كيلومتر، 24 كيلومتر from source at different times.
بأوقات مختلفة. إذا هذا unsteady، لأن جاي يحسب لي يقول لي أنا أريد بوقت معين. have the following اللي river يمتلك الخصائص التالية. إنه WT تساوي W نوت ES ناقص 0.1 T اللود. وتصريف الريفر هو 4 مليون لتر بالدي. وإيش هالكونسنتريشنز اللي هو 200 ملي جرام باللتر الملوث. وسرعة النهر 4 كيلومتر بالدي، اللي هو مطينيها، كي مطينيها، في مطينيها 0،